حنونة. راني غاية. نحكي لك قصتي ولا ما نحكي لكش؟ احكي احكي. راني في ال live. واه. يا اختي، حبيت ننصح البنات تاع تيك توك اللي راهم يتعرفوا على الرجال. يا اختي، لا، تعرفت على واحد، سمعي مليح. واه. تعرفت على واحد في التيك توك. واه. من 5 شهور وانا معاه. واه. عيشني الحب والغرام، انت حبيبتي وانت عمري وانت عينيا وانت وانت. شافك manque الهبيله. اسمعي سمعي، داني نكمل لك. واه. مسكن بعيده. واه. قال لي: يا اختي، انت العمر وانت الكبده، روحي نعقد عليك وروحي، وهو في فرنسا. رحتي عند فرنسا؟ ايه، وحطمت الطيارة من مونريال لباري. يا كي وصلت لباري بلع عليا التليفون. يو. راكي تسمعي؟ واه واه. بايته في l'aéroport، نعيط ونعاود، نعيط ونعاود. يا حبيبتي، بايته، شو نقول لك، 10 سوايع في السماء وبايته قاعدة في l'aéroport، وغدوه من ذاك حكمت ال vol وعاودت رجعت. وعلاه الحمارة؟ كون رحتي l'hôtel وبتي وفحششتي عمرك وشفتي شانزيليزي وكليتي ورحتي Porte Montreuil ورحتي عند les restaurants تاع الشوا وكليتي ال dessert والبنان ولا اللي يجيب لك الحب الاحمر، ورحتي كاش restaurant سوري، رقصتي وشطحتي. هو العاشق اش يدير؟ بايته نبكي. يا اللي يجيب لك الحب الاحمر، يا المدلوله، يا شيرين عبد الوهاب. واه واه، زيديني زيديني. واه واه واه. زيديني. ومن بعد كي عاودت حبيبتي شريت ال billet وعاودت رجعت، ونهار اللي رجعت فتح التليفون وهضر معايا، قال لي سمحي لي عاودتي وليتي له؟ عول. يا اللي يجيب لك الحب. سمعيني، هذا اللي نقول لك، عول ثاني يلعب بيا وقال لي ارجعي، قال لي ارجعي وسمحي لي وكنت طحت en panne. يا اختي، شو نقول لك يا سليم، شو نقول لك، هاي كذبوا، كذابين كبار، ما كانش كاع اللي دير فيهم. خليت وليداتي وجيت على جالو. واه. ايه حبيبتي، وبيتها في l'aéroport، تجي عليا ديك الاغنية تاع هذيك اللي وراني غارقة في l'aéroport، العشق داني ما جادني وراه نساني هقلي على l'amour وما له ما جاش الديواني. واه. واش نقول لك، رجعت لداري اللي ساغ، نقول لك بالك تاع شهر، تعب تاع شهر يا حبيبتي، التعب تاع شهر فات عليا. واش نقول لك، ومن بعد رجع راه يحلل: ارواحي رجعي ونعاود نفتحوا ونتزوجوا. شو رايك يا سليمه، يا سليمه؟ خاصك الصوت مدام، خاصك بزاف. حلي كاميرا تفل عليك، حلي حلي. ها. ما تحليش، ما تحليش، ما تحليش، اللي يقول لك حلي تحلي. لا، ها مالك يا اختي؟ ها هو اللي يقول لك حلي رواحي تروحي، حلي تحلي، سكتي تسكتي، وديري شخصيه، ديري النيف، قولي عندك قولي لا، قولي واه، قولي non، قولي oui. واه واه. شيرين المسافرة، دمعة شيرين، دمعة شيرين، شيرين شيرين داني l'aéroport وما جداني وخلاني واه. سليمة سليمه، غاصني عمري اللي ما حوستش باري. واه، كون انا كيفك إيه نقلبها فرصة، فرصة ربي عطاها لك. بالك كون رحتي تقابري واحد شباب عليه وغني عليه وبخير عليه. واه، ندمت ندمت، داتني ذاك العشق وكنت نعشق فيه ونحسبه صح. عشقتي غير في التليفون. انا تعجبوني تعشقوا الوانتا في الواي فاي، تبشقوا في الواي فاي، تعشقوا في الواي فاي، سوا تساعدكم في الواي فاي. حاينك سليمة. واه. كل وحده والغربة والخدمة والتجرجير، راكي عارفه. ديتيه بعيد عليك. عطيني النمر نعيط له نسخطه. يا دي خليك منه. هيا دركا وين راها واصله القضية؟ قال لي رجعي ليا، واش رايك؟ شحال عندها من قال لي عام؟ انا نزيد بالمرة ها. شحال عندها من عام؟ عندها 43. لو كان ما تخفيهاش ماكش حره بنت الحرام. قولي لي شندير لها. خفيها له، جيبيه عندك وفحتيه. ايوا، قال لي نجي، قال لي نجي، قال لي نصلح الغلط. ما نعرف بالك غير يكذب، انا مانيش مامناتو. تاع سليمه، كيفاه جابني، كيفاه جابني وخلاني في l'aéroport محاينك، تعرفي كيفاه جابني؟ وجاية فرحه وشاريه les cadeaux. وفهمتي؟ شاشيتي له الشكامه، انا ما تعطينيش تاع حوته، جاي داخله عندي طورطه. قولي لي، شكامه كبيره، شكامه، شريت له les cadeaux، جايبت له. رجعت دمعه وخنونه وخليت وليداتي. قولي والله، شكون معاه قاعد ولادك؟ ايه، قعدوا.